السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معانا طريقة جديدة من طرق تشبيك الوحدات بالكروشيه. طريقة جميلة جدا وسهلة وبسيطة ومميزة في نفس الوقت. طريقتنا النهاردة هنستخدم فيها غرزة المنزلقة، وهي بتسمى زجزاج المنزلقة، بس زجزاج كبير شوية. يعني احنا شرحنا مع بعض طريقة لزجزاج المنزلقة بس بشكل صغير. النهاردة هيكون معانا شكل الزجزاج بس على شكل أكبر شوية. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك، وبستخدم لون مختلف عن اللون اللي احنا بنشبك بيه مع ابرة رقم 3.5 ملم. سمك الخيط، نوع الخيط ايا كان انت تقدري تستخدمي طبعا على حريتك الخيط المتوفر عندك. هجيب المربع الاول اللي بنشبك فيه وببتدي ادخل. انا عندي هنا وش المربع الاول، بدخل من تحت كده، وبعد كده بلف الخيط حلقة على الهواء. هدخل في الحلقة ألف الخيط وأسحب منها وأقفلها عقدة بداية. هسحب الحلقة دي من تحت السلسلة بتاعتي أو الفراغ بتاعي زي ما احنا شايفين. في البداية كده احنا سحبنا من المربع الأول. هسيب بقى الخيط بتاعي من تحت كده وأجيب المربع المقابل. هاجي هدخل من فوق بالشكل ده من هنا، وابتدي أسحب الخيط بتاعي بغرزة منزلق بالشكل ده. هروح للفراغ الاول عندي. بصوا انا عندي العمود الاول اهو، هدخل تحت حرف الفي للعمود الاول، هسحب الخيط وهخرج من تحته بالشكل ده كده. انا كأني عملت غرزتين. هروح بقى للعمود الاول هنا عندي، هدخل من تحت هنا تحت حرف الفي، وعندي الضلعين الامامي والخلفي على الابرة، ومعايا حلقة على الابرة. هلف الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة الموجودة عندي كده. دي غرزة. اروح كمان للغرزة اللي بعدها واعمل غرزة منزلقة. بنزل من تحت حرف الفي، اسحب الخيط واخرج من تحت حرف الفي ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بالشكل ده، بكون عملت غرزة منزلقة. ارجع للمربع اللي في الخلف عندي اهو، الخيط بتاعي بيكون من تحت. لما باجي اسحب من المربع اللي هنا دوت بسحب، انا بدخل من فوق، هدخل بالشكل ده في الغرزة. احنا اخر غرزة اشتغلت فيها هنا. اروح للغرزة اللي بعدها، هسحب بقى الخيط من تحتها بالشكل ده ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. ارجع الغرزة اللي بعدها كمان، يعني بعمل غرزتين من هنا وغرزتين من هنا. هدخل في الغرزة دي تحت حرف الفي، وبعد كده ألف الخيط واخرج من تحت حرف الفي ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة. هروح بقى للمربع دوت، انزل من هنا بالشكل ده، اعمل غرزة منزلقة، والغرزة اللي بعدها كمان بدخل واعمل غرزة منزلقة، اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. هروح للمربع اللي هو طبعا في الخلف هنا، بدخل في الغرزة اللي انا هشتغلها تحت حرف الفي، اسحب الخيط من تحتها من تحت حرف الفي ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. لسه بروح اعمل كمان غرزة عندي على الإبرة حلقة. الغرزة اللي هشتغل عليها اهي، عفوا الغرزة اللي هشتغل عليها هنا، بدخل تحت حرف الفي، اسحب الخيط واخرج من تحت حرف الفي ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة. تاني برجع اكرر. هنا عملت غرزتين. هروح بقى للمربع المقابل ليا، هدخل وبسحب من تحتها بالشكل دوت ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة كده غرزة. رجعت لكم تاني وبعتذر لان الكاميرا فصلت مني. احنا طبعا اخر مكان كنا شغالين فيه في الجهة اللي هي المربع اللي هو التريكواز. خلصت 2 غرزة منزلقة. هروح بقى للمكان المربع التاني، اخر غرزة اشتغلتها هنا. هدخل في الغرزة اللي بعدها تحت حرف الفي من فوق كده، واسحب الخيط من تحت الغرزة ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة كده. اخدت غرزة، باخد كمان غرزة، بدخل في الغرزة اللي بعدها واشغل غرزة منزلقة. بعد ما باخد غرزتين من هنا بروح بقى للمربع اللي في الخلف من فوق بردك، بدخل واعمل غرزة منزلقة كده 1، والغرزة اللي بعدها بدخل تحت حرف الفي واعمل غرزة منزلقة. من الجهة دي باخد غرزتين وارجع تاني للجهة المقابلة، باخد غرزتين منزلقة بالشكل ده. في النهاية هي غرزة منزلقة لا اكثر ولا اقل. بكمل بنفس الطريقة. بصوا بقى طريقة التشبيك بتاعتنا الجديدة.
بتاخد شكل الزجزاج مع طريقة جديدة وجميلة جدا ومميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. زي ما احنا شايفين، بصوا لما نيجي نحط بقى المربعات بالشكل ده بيكون شكلها جميل جدا ومميز. مسطحة كمان، مفيش فيها اي بروز ولا اي شكل مش لطيف. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو فضل الله ليس امرا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فكرة جديدة من وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.